تشتهر تركيا بالكبب وشواطئها الشاملة وأسواقها الصاخبة، لكن قلة تعرف أن البوسفور نهر بطبقتين تتدفق مياهه باتجاهين. أعلاه مياه عذبة خفيفة من البحر الأسود تذهب للمرمرة، وتحته مياه مالحة ثقيلة من المتوسط بالاتجاه المعاكس. يأخذ القبطان التيارات بالحسبان، ويصف الغواص الشعور بالسباحة عكس الريح. العلماء درسوا الظاهرة لسنوات، فوجدوا تأثيرها على كل شيء. يؤثر ذلك على الأكسجين، هجرة الأسماك، وحتى الآثار. فالتيار السفلي يدفن المكتشفات أو يعيد كشفها. عواصف السطح قد لا تطابق ما يحدث بالعمق. شاهد الفيديو الكامل على قناة يوتيوب 10 حقائق.